بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. تحل علينا نعمته وبركته ورحمته من الآن وإلى أبد الآبدين كلها آمين. الإصحاح الثامن من إنجيل معلمنا يوحنا البشير، بركاته على جميعنا آمين. العدد 30. وبينما هو يتكلم بهذا آمن به كثيرون، فقال يسوع لليهود الذين آمنوا به: إنكم إن ثبتتم في كلامي فبالحقيقة تكونون تلاميذي، وتعرفون الحق والحق يحرركم. أجابوه: إننا ذرية إبراهيم ولم نستعبد لأحد قط، كيف تقول أنت إنكم تصيرون أحرارا؟ أجابهم يسوع: الحق الحق أقول لكم إن كل من يعمل الخطية هو عبد للخطية، والعبد لا يبقى في البيت إلى الأبد، أما الابن فيبقى إلى الأبد. فإن حرركم الابن فبالحقيقة تكونون أحرارا. أنا عالم إنكم ذرية إبراهيم، لكنكم تطلبون أن تقتلوني لأن كلامي لا موضع له فيكم. أنا أتكلم بما رأيت عند أبي، وأنتم تعملون ما رأيتم عند أبيكم. أجابوا وقالوا له: أبونا هو إبراهيم. قال لهم يسوع: لو كنتم أولاد إبراهيم لكنتم تعملون أعمال إبراهيم، ولكنكم الآن تطلبون أن تقتلوني، وأنا إنسان قد كلمكم بالحق الذي سمعه من الله، هذا لم يعمله إبراهيم. أنتم تعملون أعمال أبيكم. وقالوا له: إننا لم نولد من زنا، لنا أب واحد هو الله. فقال لهم يسوع: لو كان الله أباكم لكنتم تحبونني، لأني خرجت من قبل الله وأتيت، لأني لم آت من نفسي بل ذاك أرسلني. لماذا لا تفهمون كلامي؟ لأنكم لا تقدرون أن تسمعوا قولي. أنتم من أب هو إبليس، وشهوات أبيكم تريدون أن تعملوا. ذاك كان قتالا للناس من البدء، ولم يثبت في الحق لأنه ليس فيه الحق. متى تكلم بالكذب فإنما يتكلم مما له، لأنه كذاب وأبو الكذاب. وأما أنا فلأني أقول الحق لستم تؤمنون بي. من منكم يبكتني على خطية؟ فإن كنت أقول الحق فلماذا لستم تؤمنون بي؟ الذي من الله يسمع كلام الله، لذلك أنتم لستم تسمعون لأنكم لستم من الله. والمجد لله دائما أبديا آمين. بنعمة ربنا أبهات اتكلمنا الأسبوع اللي فات عن تحرير النفس، وقال الكتاب: إن حرركم الابن فبالحقيقة تكونون أحرارا. ورب المجد يسوع على عود الصليب قدر إن هو يحرر البشرية كلها، قدر إن هو يحرر البشرية اللي آمنت بيه واللي حبته واللي سمعت كلامه، وقدروا إن هم ينفذوا الوصية الإلهية. اتحررت البشرية من الموت، واتحررت البشرية من الشيطان، واتحررت البشرية من الخطية، واتحررت البشرية من الناموس. وبعد ما البشرية كلها اتحررت،
ابتدى الإنسان يقع في خطايا برضه. إيه اللي وقع الإنسان في الخطايا؟ اتكلمنا عن أول نقطة في الأسبوع اللي فات، ودوت بسبب الذات. النهاردة بنعمة ربنا هنكمل الموضوع، إن ممكن الإنسان يقع في الخطية ويقع تحت قيد إبليس بسبب حاجة اسمها العادات. والعادات بتنقسم لقسمين: عادات جسدية وعادات نفسية. العادات الجسدية اللي بتخلي الإنسان يتأيد بالخطية حاجة زي الكسل. واحد إنسان بيحب النوم كتير، واحد بيحب اللذات والشهوات بتسيطر على كيانه. لما الإنسان يبقى عنده عادة جسدية إن هو بيتلذذ بالجسد وشهواته، بيهرب منه روح الصلاة. هيصلي ازاي؟ بيهرب منه القراءات الروحية، تهرب منه الصلاة. العبادة نفسها تبتدي ما تاخدش حقها معاه. ولما الإنسان يقع تحت العادات الجسدية، تبص تلاقي الإنسان أصبحت الأحاديث بتاعته ملهاش قيمة. لما يجي يتكلم في أي حاجة، لدرجة إن هو يتكلم حسب العادات بتاعته. هو بينهمك في الأخبار، وينهمك في الطياشة، وينهمك في الأحاديث التافهة. الإنسان بعد عن الجو الروحي. ممكن إن هو يسهر طول الليل بس يبقى مش مشغول بحاجة روحية، لأنه هو الجسد بتاعه ملوش إن هو يقعد يقرأ ويقعد يصلي. هو اتعود على كده، يدور على أخبار العالم، يدور على أخبار الناس، يقعد يتكلم في حاجة لا تخصه على الإطلاق. دي اسمها عادات جسدية. والعادات الجسدية ده هي كفيلة إن هي تأيد الإنسان وما تخلوهوش إن هو ينمو روحيا. يبقى رب المجد يسوع قدم الخلاص على عود الصليب، ونتيجة إن الإنسان جسده ابتدى يتعود على حاجات صعبة، ابتدى يأيد نفسه مرة تانية. في عادات تانية اسمها عادات نفسية. ايه هي العادات النفسية؟ واحد مثلا يحب ان هو يكذب، يألف اي قصة، يعمل ادعاء. واحد مثلا يحب النميمة، واحد يحب التردد، واحد يحب الإدانة، واحد يحب ان هو يبكي على الجروح بتاعته الخاصة، على نفسيته، يقول لك انا اتجرحت. وممكن ان الانسان يقع في قصة ان هو يعجب بذاته ويعجب بنفسه، اسمها العجرفة العقلية. العجرفة العقلية ان هو يقول رأي ويتخيل ان الرأي بتاعه دوت هو الوحيد الصح.
كل المظاهر دهيت يسموها الآباء انحرافات نفسية أو عادات نفسية تربط الإنسان مرة تانية بالخطية وتخلي إبليس يقعد يتحايل معاه على الخطية لغاية لما يوقعه مرة تانية. هو إنسان مش واخد باله إن العادات اللي هو اتربى عليها أو اللي هي دخلت حياته ممكن إن هو ترجعه تاني وتخليه إنسان مربوط بالخطية. إجمالا للموضوع، الإنسان لا يتحرر من هذه العادات سواء عادات جسدية أو عادات نفسية إلا بالتوبة، عشان الإنسان يقدر إن هو يوصل للنقاوة بتاعت القلب ونفسه ده هي تعتق من رباطات إبليس. مشكلة الناس إن هم يقولوا إحنا بنحب الصليب، وممكن إن هو طول النهار يرشم الصليب، وممكن إن هو يعلق الصليب على صدره، لكن هو في الجوهر بتاعه هو مش قادر يعيش الصليب، مش قادر إن هو يفهمه، مش قادر إن هو يجي على نفسه ويغلط نفسه في أي حاجة، أو إن هو يتحرر من أي خطية ويبقى هو بيفك نفسه زي ما المسيح فكه. يدل الإنسان مربوط بالحاجات دهيت، مع إن المسيح عشان يفكنا من ربط الخطية ربط نفسه بالصليب. وكأن رب المجد يسوع بيقول انت لو عايز تفك نفسك من اي عادة شريرة ممكن ان انت تربط نفسك بالصليب تلاقي نفسك اتحررت. تخيلوا كده هو في عصفور مربوط وقعد يوم واثنين وثلاثة ورجليه مربوطة، نيجي بعد كده نقول له طير يا عصفور، نفك عنه الربط، تبص تلاقي العصفور بقى قاعد مكانه. انت سبته وشلت منه الخيط اللي هو كان ربطه، لكن هو احساسه ان هو لسه مربوط. في ناس كتيرة نفسها توصل لربنا لكن لسه مربوطة، وحاسة ان هي مربوطة في العادات بتاعتها ومش قادرة تتحرر. المشكلة لو الإنسان فينا اتحرر من كل حاجة وفي حاجة واحدة بس هو لسه مربوط بيها، تبص تلاقي الحاجة دهيت موقعة لتحت، كل لما يجي يفكر ان هو يطلع يقع مرة تانية، ويبتدي يجاهد وفعلا يبتدي يطلع للروحيات، وبعدين بعد فترة أكمن هو مربوط تبص تلاقيه وقع مرة تانية. وبكثرة الصعود والسقوط تبص تلاقي الإنسان ساعات يجيله يأس، هو أنا هدني كده لغاية آخر عمري، أدني أطلع واروح واقع في الآخر. دوت بيحصل عشان الإنسان ما بياخدش باله إن هو نفسه مربوطة أو جسده مربوط، أو إن هو المفروض إن هو إذا فعلا نفسه إن هو يصعد في الروحيات المفروض إن هو يتحرر بقى من كل حاجة في نفسه أو في جسده عشان يقدر إن هو يطلع. ياما ناس قعدوا يجاهدوا سنين وفعلا قفزوا قفزات روحية عالية جدا، لكن أكمن لسه نفوسهم مربوطة بالأرض ومربوطة بالاحتياجات بتاعة الأرض ولذات الأرض. بعد ما طلعوا إلى علو شاهق وقعوا
ويقول عنهم الكتاب وكان سقوطهم عظيم. يا رب ايه اللي بيخلي واحد ان هو يقع بالمنظر دوت؟ ده الانسان دوت زمان لما كان بيجاهد بكل قوته وبكل العافية بتاعته. هو ليه بيقع دلوقتي؟ لسه نفسه لغاية النهاردة مربوطة بأي حاجة على الأرض. عشان الإنسان يقدر إن هو يطلع في سلم الروحيات عليه باستمرار إن هو يبقى خاضع للروح القدس، خاضع لله. جيد للإنسان أن يأتي بالملامة على نفسه في كل شيء. الإنسان اللي هو عايز يطلع إذا ما كانش يربط في قلبه فضيلة الاتضاع مش هيقدر إن هو يطلع أبدا. عشان كده هو الآباء قعدوا يتكلموا كلام كتير جدا عن تحرير النفس، وقالوا ممكن الإنسان يدرب نفسه إن هو لما يجي يصلي صلاة نقية، مع إن الصلاة دهيت مثلا ممكن تاخد لها ساعة في اليوم، ساعتين، 3. قالوا لما الإنسان يبتدي يصلي صلوات نقية يبتدي يخش في النقاوة، نفسه تبتدي تتحرر. هو ممكن يقعد ساعة أو 2 أو 3 في حالة من النقاوة، وبالتدريب دوت الإنسان شوية شوية يقدر إن هو يتحرر. افرض إن أنا مش عارف أتحرر، يقف في الصلاة نقية ويقعد يقول له ربنا يا رب نقيني من كذا، يا رب نقيني من كذا، يا رب نقيني. تتحول هذه الصلوات إلى توبة وانسحاق أمام الله، لغاية لما الإنسان يقدر يتحرر من كل الرباطات اللي موجودة بيها. مطلوب من الإنسان إن هو يشوف إيه اللي ربطه على الأرض. هل هي الذات بتاعته؟ هل الطموحات بتاعته؟ هل الغضب هو اللي ربطه؟ هل الكلام الباطل هو اللي ربطه؟ إيه هو اللي ربطه؟ وإذا كان الإنسان ناوي فعلا إن هو يتحرر، هتبص تلاقيه مسك في الاتضاع. الآباء سموا الاتضاع برج الفضايل. برج الفضايل، محدش يقدر ياخد فضيلة غير لما يبقى معاها فضيلة الاتضاع، لأن أي فضيلة ينقصها الاتضاع مهما كانت قوية جدا وعالية جدا هتروح موقعة الواحد مرة تانية. افرض ان واحد وصل للصلاة النقية ومش معاها اتضاع، بعد شوية هيجيله فكر الكبرياء وهيسيب الصلاة النقية ويقع في خطايا صعبة. افرض واحد وصل للصمت المقدس ووصل في الفضيلة ده هي الدرجة عالية، لكن ما فيهاش اتضاع، هتبص تلاقيه وقع في خطايا كتيرة وساب الصمت، ويمكن ابتدى يتكلم أكتر من الأول. قالوا لنا القديسين إن الاتضاع دوت مهم جدا، وقالوا لو أنت فعلا عايز توصل للصلوات النقية هيئ نفسك للصلاة قبل ما تخش في الصلاة. اقرأ كتاب عن الصلاة، قول حتة من التسبحة، قول ترتيلة، وابتدي جمع الأفكار بتاعتك قبل ما تخش الصلاة، عشان الإنسان فينا لما يقف يصلي تبقى الصلوات بتاعته مرتبة وما فيهاش أي حاجة تشغله. لو أنا كنت منهمك في عمل ودخلت على الصلاة، طب ما أنا هاخد العمل دوت وهقعد أسرح فيه أثناء الصلاة. القديسين عرفونا إن النفس طبيعتها خفيفة جدا ورقيقة. قالوا مثلا عاملة زي الريشة
عاملة زي جناح عصفورة. النفس البشرية الطبيعة بتاعتها خفيفة جدا، أي حاجة تتعلق فيها تروح موقعاها. ده ممكن كلمة صغيرة واحد يسمعها تأذي نفسه، يروح نفسه وقعة، يقول لك أنا تعبت، أنا اتأذيت، لأن النفس طبيعتها نفس خفيفة جدا وسهلة جدا، أقل حاجة تأثر فيها. عشان كده هو مهم جدا إن الإنسان يبقى مدقق في حياته. يقول رب المجد يسوع: احترسوا لأنفسكم ألا تثقل قلوبكم في خمار وسكر وهموم الحياة. تخيلوا واحد لسه مربوط بأهله، واحد لسه العاطفة بتاعته شديدة جدا، والعاطفة ديت موقعاه في علاقات كتيرة، وبسببها نفسه مكسورة، مجروح من حد هو بيحبه، أو اتأذى بسبب كلمة هو بيحب إنسان جدا جدا وغالي عليه، وبعدين الإنسان دوت ما ادالوش الحب، فنفسه اتأذت جدا. رب المجد يسوع يقول: احترسوا لأنفسكم ألا تثقل قلوبكم من هموم الحياة. ده ممكن أي نوع من أنواع الهم يوقع النفس تماما. ممكن إنسان يربط نفسه بأي لذة وبأي عادة وهي في ذهنه دي مش خطية، لكن أكمن إحساسه إن دي سهلة جدا ممكن إن هي توقعه في الروحيات وهو مش واخد باله. السؤال المهم: إزاي الإنسان يشعر إن هو اتحرر؟ الآباء القديسين ادونا علامات تفيد إن الإنسان اتحرر ولا ما اتحررش. افرض إن أنت مدي بعاد لواحد من الأحباء، وبعدين لأي ظروف هذا الإنسان اتأخر عليك، أو إن هو نسي الميعاد اللي كان مربوط بينك وبينه. إذا الإنسان زعل من جواه عشان فلان اتأخر أو فلان نسي الميعاد، وابتدى يلومه وابتدى يتنرفز من جواه وابتدى ينزعج: أنا مستني فلان وفلان ما جاش مثلا. الإنسان لو انزعج واتضايق وزعل، دوت معناه إن في خطية أصلية جوه قلبه اسمها الغضب، اسمها الغضب. ولما حصل الموقف دوت ابتدى يصور من جواه. طب ده مشكلة. تخيلوا واحد طالع للسماء، والسماء ديت ما بيخشهاش غير الناس الأنقياء، ولسه هو بيتنرفز من جواه. نرفز ليه؟ يقول: أصل أنا كنت عايزه في حاجة مهمة جدا، أصل هو ما قدرنيش، أصل هو استهان بالبعاد بتاعي. دوت يخليك ان انت تغضب، دوت يخليك ان انت تنزعج. ده معنى كده هو ان القلب لسه مربوط بالعالم، لسه مربوط بالخطية. انا افتكر مرة قصة من القصص بتاعت ابونا بشوي كامل. مرة راح لأب اعترافه ابونا مخائيل ابراهيم، وهو رايح واحد من ولاده قال له: يا ابونا انت رايح لابونا مخائيل ابراهيم؟ قال له: اه. قال له: خدني معاك. قال له: حاضر. فخدوا معاه ونزلوا من اسكندرية لشبرا عشان ابونا بشوي يعترف. والعجيب
ان ابونا بشوي والاخ وصلوا وسلموا على ابونا، وابونا قال لهم اتفضلوا اقعدوا وانا هنادلكم. كان عنده اعتراف مشغول بيه. وبعدين ابونا خلص، وفوجئ ابونا بشوي ان هو راح منادي الاخ العلماني قبليه وقال له نادي فلان عشان يعترف. دخل فلان دوت، ويظهر كان عنده مشاكل كتيرة وطول في الاعتراف. ابونا بشوي دخل بعديه عشان يعترف، فابونا مخائيل بيقول له انا متأسف ان انا اخرتك، اكيد احنا غبنا عليك. قال له يا ابونا دي كانت فرصة عظيمة ليا ان انا اقعد مع نفسي واحاسبها بدقة، عشان لما اخش اقدر ان انا اقدم توبة كويسة. واحد مش جواه غضب، واحد اتأخر عليه وهو اب كاهن، وكان ممكن يقول له انا كاهن وازاي تبدي العلماني عني، لكن اصلا هو مش جواه غضب، ما تفرقش معاه. دخل بدري دخل متأخر، هو انسان متحرر. اذا في حد طلب منك طلب والطلب دوت انت مش عايز تديهوله، او انزعجت بسبب ان هو طلب منك الطلب دوت، اعرف ان في لسه مرض جواك اسمه مرض الطمع. واحد قال لي انا عايز المناديل دهيت وانا مش عايز اديها له، او انا اديتها له بس انا نفسي ان انا ما اديهوله، مش اديها له مره تانيه. دوت معناه ان انا في خطيه اصليه جوايا اسمها الطمع او البخل. ده انت المفروض كإنسان روحاني عايز تتحرر من كل حاجة. يقول لك الكتاب من سألك فاعطيه، لكن قولة ان انت تبقى مش عايز تدي اي حد اي حاجة وتقول دي لو سمحتوا دي حاجتي انا، ما احبش حد تاني يستعملها، دي الادوات بتاعتي انا، ما احبش ان انا هنا، دي ممتلكاتي انا، ما احبش ان انا اديها لحد. دوت بيعني ان النفس البشرية اللي جواك فيها خطية اسمها خطية الطمع. طب يوم لما انا هطلع لرب المجد يسوع هتبقى لسه جوايا الخطية دهيت، مش هقدر اخش السماء. ده انا لازم اتحرر، لازم اتحرر من خطية الطمع. لو انسان اتقابل مع اي واحدة من الجنس الاخر مثلا، او ان هو بيفكر ولقى نفسه لسه مجذوب بالشهوة، يعرف يقول ده انا لسه جوايا خطية الزنا، انا لسه ما اتحررتش منها. طب وانا ازاي هطلع السماء وانا لسه مربوط بالخطية؟ هو اي حاجة ممكن تسيرني بالمنظر دوت؟ ده معنى كده هو ان الخطية موجودة لسه جوايا. اذا لقينا واحد بيحب ان هو يقارن نفسه بالاخرين، ولما يقارن نفسه بالاخرين يجيب اللوم عليهم ويقول ده هم غلطانين في كذا، دوت معناه ان هو لسه عنده مرض الكبرياء. افرض واحد بيحب التسبيحة قوي ويخش التسبيحة ما يلاقيش اخوه جنبه في التسبيحة، يقعد يدين اخوه يقول ما هو نايم، ما هو كسلان، ده معناه ان هو دخل جواه فكر الكبرياء. هو انت داخل تصلي ولا داخل تعد الناس ولا داخل تخلي بالك من الناس؟ انت مالك؟ انت مالك؟ ده المفروض ان انت داخل عشان تحرر نفسك من الخطايا، مش ان انت تربط نفسك بخطايا اخرى. ده المفروض ان في كل صلوة انا بقف بيها امام ربنا اقول له يا رب حررني من ذاتي، حررني يا رب من العادات بتاعتي، حررني من القيود بتاعتي،
أنا جوايا يا رب كمية كبيرة جدا من العادات النفسية والجسدية اللي أنا مش قادر أتحرر منها أبدا. أخطر حاجة إن الإنسان يبقى مربوط وهو لا يشعر إن هو مربوط، وتيجي تتكلم معاه يكلمك في منتهى القوة وفي منتهى الفلسفة وفي منتهى العقل ويثبت النظرية بتاعته، وينسى تماما إن نفسه لسه مربوطة بخطية من الخطايا. نصحونا الآباء القديسين: اجعل من كل صلوة خضوع كامل أمام الله وقول له: يا رب حررني. انت يا رب حررتني على عود الصليب وأنا ربطت نفسي مرة تانية. انت يا رب قعدت تجاهد لغاية لما اتصلبت من أجلي، وأنا يا رب ما قدرتش إن أنا أجاهد لغاية إن أنا ما ربطت نفسي مرة تانية بالخطية. يا ريت الإنسان يكتشف العيوب بتاعته قبل ما يطلع السماء ويلاقي نفسه إن هو مربوط وهو ما كانش واخد باله إن هو مربوط. ده هو ممكن يروح يشفي كل الناس، وممكن يروح ينصح كل الناس، وممكن إن هو يقول لفلان دوت أنت تنفع هنا وأنت ما تنفعش هنا، وهو لسه مربوط، هو مش واخد باله إن هو مربوط. السؤال المهم: هل أنا عندي فعلا غيرة على شفاء نفسي، ولا الغيرة ديت بتجيلي إن أنا عايز أشفي الناس اللي حواليا وبس؟ هل غيرة إن أنا أتحرر أنا من قيودي ومن عيوبي، ولا أنا الغيرة بتاعتي إن أنا أشفي كل الناس اللي حواليا؟ إن شاء الله المرة الجاية الأسبوع الجاي نتكلم في النقطة دهيت، إن في ناس عندهم غيرة شديدة جدا إزاي يحرروا الآخرين وهم لسه مربوطين بنفس الخطايا وأصعب من الخطايا. ربنا يدينا كل نعمة وكل بركة، له المجد الدائم إلى الأبد، آمين.